وأنا بحبك. وعند باسم وأمه ممنوع تدعسي. عم تأمرني؟ إيه عم بأمرك. وإذا ما نفذت الأمر شو بتعمل؟ بتحجزني بأوضة الحجز عندك؟ بحجزك إيه، بس مش بأوضة الحجز. بحجزك ببيتي أنا، بأوضتي. طعمة القهوة عندكم بتستاهل إنه الواحد يرتكب جريمة لحتى يجي لهون ويشرب.